مع زميله هم اللي قافلين على بعض اكتر من المدافعين يقفلوا على بعض. في النادي الاهلي اللعيبه بدات تفهم التحركات، التدريب، المباريات، اوضه اللبس مختلفه، اللعيبه بتتكلم على تحركاتها مع بعض. لو تسمعوا امام عاشور واسامه ابو علي وتفهموا اللعيبه ازاي بتاخد وتدي وتتكلم وتتناقش مع بعض، ازاي وسام ابو علي وبيتكلم ان حسين الشحات بيعرف تحركاته عشان يعرف يديله في الاماكن كمان اللي يقدر يستغلها وسام ابو علي. ان كل لاعب عنده ميزه، لو الكره بتجيله في المنطقه دي او في النقطه دي نسبه احرازه الاهداف بتبقى اعلى من نسبه في نقطه ثانيه. اللعيبه لما بتفهم ده بتسهل الامور كتير على بعض. كمان النهارده ان اللعيبه تطلع واقفه على رجليها وما يبقاش في اصابات، ده كمان نجاح للنادي الاهلي وكولر، ان اللعيبه واقفه، ان يقدر من الدقيقه 60 ويقدر يعمل التغييرات بتاعته، وتلاقي انه قفشه نازل لا قادر ومبسوط وما عندوش مشكله وبيعمل وبيوصل